3, 2, 1, we are on the podcast. Coach Shofik, welcome to the podcast. مرحبا بك. بودكاست سميتو لين بادي بودكاست. alright يعني that مزيانة هذه. كاع الاباطره يكونوا هنايا. هذه يحضروا هنايا. صافي شرف لي انا من صافي first one. صافي بليزير والله الا صافي بليزير انا اللي شوف خصنا ضروري واحد الحاجه فهمتيني بحال اللي قلتي اتس ريليجن ضروري تريد مارك ديالك قبل ما فرونت دبل بايسبس كاين صافا بخير. طاب الحمد لله بخير كلشي لا مزيان. لا كيسيون اللي خصها تسول اي واحد في الدومين سبورتيف جلوبالمون ولا في الحديد هي كي درتي مع هاد لا بونديمي كي درتي مع هاد الجائحه في هاد لونترينمون. لا بانديمي هاد لا بانديمي عندك واحد 3 سيمين افون كي لانونس لو كونفينمون اونتيسيبيت شويه قلت القضيه غادي تحماض باينه غيسدو كلشي. مشيت كنجري لديكاتلون تقديت اون بار دو زالتير هادو هما لو مينيموم اللي خص يكونوا عند اي واحد في الدار دو زالتير اون بار وصافي قديت البروغرام ديالي 4 times a week يعني 2 days on 1 day off وكنخلي السبت والحد اوف ديالي كنرتاح فيه و جي ريادابتي مون بروغرام دونترينمون ماشي بحال ديما حيت لونترينمون في الدار ماشي هو بحال لونترينمون في لاصال سي توتالمون ديفيرون. وي تشوف لي بريوريتي وراه ما tu ne vas pas chercher انك ديفلوبي ماسلز بزاف راه ماشي بحال لاصال سي تري ديفيرون. tu cherches juste à garder الجينز ديالك ما يمشيوش لك. وي دونك هذيك الكاتخ موا جو بونس قبل ما يحلوا جو بونس كانت ما بين شهر 3 شهر 6 شهر 7 بداو كيحلوا لي صال يعني 4 موا. انا بالنسبه ليا في هاد لي 4 موا ديال لو كونفينمون لو بوت سي دو ميم با دو مانتونير سي دو بيردر يعني باش تخسر لو مينيموم بوسيبل في هاد لو طون حيت بالنسبه ليا بوغ مانتونير يعني بالنسبه لي بيرسون اللي واحد الشخص اللي ترينا مده طويله ديال الزمن في لاصال يعني ما كندويش على 6 شهور ولا عام ولا عامين يعني كندوي على 8 سنين 9 سنين الفوق ديجا في لاصال الي اون تران دو مانتونير يعني مانتونير هي انه كيحفظ هذيك الكتله اللي ديفلوبيها حيت نقدروا نقولوا انه 95% 90% 95% وصل لا ليميت ناتوريل ديالو. دونك انه باش يتريني في الدار يعني بواحد الاوزان اللي ناقصين راه كتخليه غير انه يخسر غير بشويه يعني ماشي ديك الخساره ديال لاشوت اللي شفنا بزاف ديال الناس شفناهم انهم خسروا واحد لو بوا خيالي. هو بالنسبه للبيجينر بالنسبه للبيجينر ملي تنقولوا بيجينر كون جو دي بيجينر يعني ما بين عام حتى 3 سنين بالنسبه لي هذا بيجينر هذا باقي ديبيتون. شنو نقول لك الا كان شويه سمارت يقدر يبقى في الحبس شويه الا كان غير بلاكروش عادي نورمال il y aura des pertes c'est sûr à 100%. كتبقى كل واحد شحال كومبيان il va perdre كاين اللي غادي ينقص غير 5% وكاين اللي غيمشي ليه 20 30% الجينز ديالو يعني ملي غتلاقاه مورا تقول ويلي شنو طرا لك ديك لاباس ما كنتيش كتاكل. وكاين لو كا كونترير تيسحاب ليه راسو تيزيد وراه كيزيد غير الفات. لا بلوبار الناس كونفينمون طرا لهم هذا المشكل واخا تيترنوا في الدار الفات طلع الفات. طرا لي انا اصلا هذا لو بروبليم يعني في هاد لي 4 موا يعني تقريبا جي غاردي نفس البادي ويت ديالي نفس الوزن ديالي ولكن الشيب ماشي هي يعني ملي كتشوف ديك الساعات في شهر 6 كنقول في هذا العام ديال 2020 اللي كتسجل فيها هذا الفيديو يعني ملي كتشوف يعني اوكي نفس لو بوا ولكن يعني بحال اللي كتقول هسيتي هذوك لي موسكل وعاودتي زدتي فيهم شويه ديال الفات. انا كنت كنتريني يعني اون كونتر بارتي ما كانش عندي الماتيريال في الدار كنت كنتريني كنت صيبت لي زالتر ديال السيما اللي فايتين يعني ماشي بلون هذا راه بلون سي بلون سي فوالا يعني مشيت شريت تقديت الرمله والسيمو داكشي وصيبته والسطح يعني تقريبا اتقل التيرا كاينه هي 20 كيلو. المهم ما خدام فيها وكنت كنخدم بشوانط يعني شانطه كنشارجيها بالبيدوزات ديال الماء يعني ديال 5 لتر 5 لتر 5 لتر وكتقدر تضرب بها سميتو الروين تقدر تضرب بها السكوات ديالك بموان ليك فهمتي ولكن واخا هكا كتجيني انايا كو غير بوغ اي باش هذاك لا كونديسيون فيزيك ديالك ما تهرش ما يبقى عندك واحد لو مينيموم يبقى ديالك ما خصوش يمشي حيت البروبليم اللي كيديروا الناس تيتريني 3 سيمين ابري الكونفينمون ابري يسو ديكوراج يقول لك انا علاش كندير هادشي هادي هي لا بلو غروند ايرور.
واش نتايا سنين وانت كترين وكتضرب تمارين في الاخر تو لاشتو ما يمكنش. وي يفو غاردي او موان واحد لو مينيموم تمشي عليه غير صحتك اسيدي. انا ما نهضروش كاع على الجينز ولا الماسل، غير صحتك باش فهمتيني. جوست بور تا سونتي راه المناعه هذيك الوقيته وما كتحركش او موان تحرك شويه ديال الكالوري في الدار. سيتي با ايفيدون مي سيتي اون اكسبيريونس تعلمت منها بزاف د الحوايج، بزاف ديال الحوايج تعلمت منها. وبيان سور كيف ما قلتي راه ما كاينش البوا اللي هو ثقيل tu cherches tu compenses un peu avec l'intensité de الخدمه، يعني كتحاول توصل اون سيغتين فيلير بهذاك البوا اللي عندك اللي انت خدام به تقضي به وصافي. حيت خصك توصل لواحد الايدج، ضروري داك الايدج توصل ليه. الا ما وصلتيش داك الايدج راك غير كتدور الدم وصافي. انا بغيت داك الايدج. وي وبالنسبه لون بيرسون يعني بغيت نعرف الوجهه ديال النظر ديالك. يعني كاين اون بيرسون اللي حبست في الكونفينمون اوكي مي حتى لدابا مازال ما خداتش هذيك لا ديسيزيون باش ترجع. يعني منين ترجع واش تو بونس انها ترجع اول ان، يعني تدخل يعني دير واحد السيونس تخدم فيها لو كور ديالها كامله وتدخل عاوتاني فهمتيني فريمون الجهد ديالها كامل، او لا دخل دير راسها تعطي راسها واحد 2 سيمين 3 سيمين وهي غير كتحرك لي موسكل بشويه بشويه تتولف لاصال هذاك لو سيستيم ديال لاصال انها تمشي لاصال عاد تدخل في ان بروغرام اللي بلو انتونس. انا غنعطيك ما بروبر اكسبيريونس. ترينيت 4 شهور في كونفيرمون هاي انتنسيتي، بقيت محافظ على الشيب ديالي نقولوا واحد 80% 90% كاينه مزيان، حاضي مع النوتريسيون داكشي راه كاين حتى التصاور من بعد اللي بغا يشوفهم يشوف. ما علينا. نهار اللي رجعت لاصال لا بروميير سيونس لا سونساسيون اي ديفيرون، ولا غد لي كورباتور خياليين. وي ديال العام ديال الشهر الاولاني في لاصال بحال دوك لي كورباتور ديال الشهر، لان لو كور ديالك il سي ادابتي لواحد سيغتان ريتم سيغتان انتونسيتي في الدار. داكور كتمشي تما لا سونساسيون ديال لي زالتير ديفيرونت، لي زونغل سون ديفيرون. داكور والبوا اي ديفيرون. هادي راه كلشي تعرفها. ملي كتمشي كتريني في واحد لاصال اخرى اول حصه لا غد لي كيجيوك دي كورباتور خياليين، باسكو لي فيبر ميسكولير ديالك لي زونغل اللي كانوا كيتضربوا في لاصال ديالك ديال ديما بحال خربقتيهم ضربتيهم بلاصه اخرى، حيت لي ماشين ماشي بحال بحال، الكراسه ماشي بحال بحال، التيراج ديال لي كابل ماشي بحال بحال. كنتي كتخدم في لاصال بالسنسله ديال الدورسو بلديه، مشيتي لصال اخرى ضربتي كابل ماشي بحال بحال. يعني لا دونك سي اون ريفيان ا نوتر ايدي جينيرال سي كو لا بيرسون تبدا دوسمون. كون جو دي دوسمون ماشي ديال اللعب ديال الفنيانين، راه كاين اللي كيسمع تيسمع دوسمون كيمشي يقيس قسم هنا 10 دقائق هنا كيقول لك مشي ترين. شريف شنو ترينيتي انت؟ راه ما ترينيتي والو، اسمح لي. كتفلح على كون شطبتي الدار وهنيتي راسك. جو بريكونيز واحد لا سيونس ديال 40 45 مينوت، ما تفوتش 3 séries par exercice, 2 à 3 exercices par muscle. هذا هو حيت انا جربتها، بغيت نتيستي راسي، بغيت نشوف جو فولي تيستي هاد القضيه، كنت عارف مي جو فولي تيستي راسي. مشيت شاست دفعت شويه لا غد ليه سترم شتت واحد 5 شهور. و جو بونس كو خايبه هاد القضيه. خايبه. انا جو لي تيستي بغيت نعرف راسي شنو هاد الكونفينمون. هاد الخدمه سيتي اون اكسبيريونس بالنسبه لي. قلت هاد الخدمه باش كنضرب انطونس بغيت نكومباريها مع خدمه لاصال اي سي ديفيرون. دونك مو جو بريكونيز با بلوس كو 2 3 موفمون بار موسكل، ما تفوتش 2 3 موسكل بار سيونس. غتمشي على هذا الريتم غير 2 سيمين ماكسيموم يعني 6 د لي سيونس حتى ل 7. اي ابري 3 سيمين فول باور مع راسك، ما تخممش، رجع بلي سوبليمون ديالك بماكله ديالك بروغرام ديالك، ودخل طلع شويه الكارديو ليميت الاولى واحد شويه باش لو كور يفيق شويه وابخي سي بون كاينش مشكل. مزيان. و جو بونس شنو درتي يعني دوينا دابا على الكوتي ديال البادي بيلدين، يعني دوينا على ميسكولاسيون تو سكي علاقه بالحديد الدارجه كيف ما كنقولوا. مي راه بيان سور انت تو ان كوتش ديال الوشو، خلينا دير استواغ بوحديها ديال ديال الوشو، حيت انا بالنسبه لي باش نقول لك شحال هذه يعني تال كيلكو زاني يعني عام ولا عامين كان كيسعمني كو الوشو بحالو بحال الكونغ فو، بحالو بحال الشاولين، بحالو يعني اي حاجه داخله جايه من الشينوا كنجمعهم في واحد الشبكه وحده. يعني ككوتش ديال الوشو ميتر ديال الوشو كيفاش يعني درتي مع لي زار مارسيو في هذه الوقيته ديال الكونفينمون؟ لي زار مارسيو ما نكذبش عليك، صافي تقريبا 22 ans que je pratique les arts martiaux من 1997. سي لا 23e année دابا. تبارك الله. كاينين ملي كطول بزاف لي زار مارسيو
راه تيبقاو عندك شي حوايج اونكري في السيستم نيرفو ديال تو سكي رياكسيون تو سكي شو يقولوا ليها réflexe, voilà, c'est ça le bon terme. Les réflexes غيبقاو عندك حيت le corps ديالك des années تيمشيو. Alors, les arts martiaux, خديت parce que les arts martiaux خاصك l'espace. اوكي خاصك un peu d'espace. الحديد فراش كرسي 2 متر و3 تقدر غارة. Les arts martiaux خاصك tu dois bouger وخاصك معامل بارفوا حيت بوحدك هو تقدر تخدم شي حوايج ما كتبقى محدود. خاصك ان بارتنر حيت ملي كنقولوا ار مارسيال فن حربي. الا كنتي كتريني ار مارسيال غير بوحدك راه بالنسبه لي ما كترينيش ار مارسيال راه كتريني غير physical activity speed réflexe souplesse c'est bien mais il faut que tu appliques ça. Alors في الكونفينمون heureusement خدمت مع خويا شنو كنت كندير واحد القضيه افون ما نتريني الحصه ديال البودي بيلدينغ كندير واحد 15 20 مينيت بحال وارم اب تنخدم مع خويا كنخدم مع دي سبارينغ داكور اولا تنخدم لي طاولو هما ليكيفالون ديال لي كاتا ça me permet de m'étirer ça me permet de faire bouger un petit peu mon cœur d'accord et ça me permet de construire باش نبدا لا séance ديال البودي بيلدينغ ديالي intense. Donc les arts martiaux c'était 2 à 3 séances par semaine 15-20 minutes avant la séance de bodybuilding, d'accord. Et c'était plus maintien de réflexe, d'accord. J'ai pas cherché à m'améliorer tout ce qui est côté purement technique. C'est le maintien. حيت عارف ان الكونفيون ما غيبقاش انديفيني. وبالنسبه للوشو باردون كمل ماشي مشكل. بالنسبه لان ديبيتون شنو كان خصو يدير في هذا الكو بالنسبه لي زعما شنو كان خصو يدير يشد حاجه وحده ولا جوج ويفوكسي عليها بوحده بحال زعما الحاجه وحده ولا جوج. مثلا نقص لا سوبليس غادي سيدي غادي تخدم في الكونفيرون 4 شهور كاع لك تشدها غير لا سوبليس بوحده ما تحبس ما تقطع حيت الا شتي لانطونسيون ديالك هنا وهنا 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 وانت ديبيتون ما غادي تتعلم والو. اوكي حاجه وحده مثلا ناقص في الشادو بوكس شد لي اخويا غير الشادو بوكس 4 موا خدمو مزيان صراحه حط شي مرايه قدامك وخدم داكور. ناقص في لي طاولو شد واحد لي بوتي مورسو تحفظهم داكور. كون جو دي طاولو سي ليكيفالون ديال الكاتا تو سكي راك عارف هادو شد دي بوتي مورسو جبد دي فيديو تفرج فيهم اي سي ديميتي في الاول باسكو اون ابخون او ديبي افيك ليميتاسيون راه كنقلو في الاول كلنا ملي كنتعلمو كنقلو راه ملي كتكون في المدرسه كتعلم تكتب راه تكتبوا لك واحد الكلمه كتبقى تصور عليها سي لا ميم ابروش وتشد هذيك وتنقل وتو بيرفيكسيون ما يشتتش الانتباه ديال الوقت ديالو بزاف الحوايج ما غاديش يافونسي شد حاجه وحده ولا جوج فوالا سي سا. وبالنسبه للوشو يعني بيان سور هذه كانت نصيحه مزيانه بالنسبه للبيجينرز مي بالنسبه يعني لي بيرسون بحالي يعني انا جو براتيكي يعني لي زار مارسيو الفنون الحربيه من 2000 صافي من 2004 يعني كندخلوا داكشي كلاسيك يعني كاراتي تايكواندو ايكيدو داكشي اللي كان تراديسيونيل اللي كانوا كيدوزوا الدراري بيان سور وكيف 2009 كان عقل 2008 تو سكي تاي بوكسين كيك بوكسين فول كونتاكت مواي تاي مي كندويو على الوشو يعني تبارك الله الكوتش ديال الوشو يعني راه صافي يعني دي زاني سنوات هو كيبراكتيك الوشو يعني كي درت هاد ليستواغ ديالك مع الوشو زعما شنو كيفرقوا على لي زار مارسيو الاخرين. D'accord. Je vais expliquer d'une façon très simple. Le wushu, c'est un terme chinois. C'est la traduction des arts martiaux, بالجمع au pluriel. ماشي واحد. فنون الحربيه. Voilà. Alors la Chine فيها بزاف ديال لي بروفانس. كل بروفانس عندها ستيل ديالها. بروفانس هما الجهات ديالهم تماك. غندير لك واحد الكومباريزون تضحك. كاينه العيطه المرصاويه، كاينه العيطه ديال الجديده، كاينه العيطه ديال العبديه عندهم تا هما نفس الستيل. هادو ولاد حريز هادو هادي هذا وكل كيخدم بلو ستيل ديالو. الوغ الجامعه ديال لاشين في لي زاني 40 50 وبغاو يوحدوا هذا الشيء ما بغاوش يخليو داك الشيء مشتت. الوغ شدوا لي برونش الكبار اللي كاينين لي ستيل que ça soit les armes que ça soit technique main nue que ça soit technique de combat pur et dur. شدوا هاد لي ستيل كانوا في الاول 7 وحدوهم selon des codes des règles d'accord كيتلعبوا فيهم دي كومبيتيسيون.
دونك كون جو دي كونغ فو وشو راك تتريني الخلاصه ديال لي تكنيك ديال لي زار مارسيو فلاشين في كاع لي بروفانس افيك واحد لي كورون دي برونش بحال دابا في لو نور عندهم لا بوكس لونغ تشانشوان سا فو دير تيلعبوا ا لونغ ديستانس دي موفمون سوبل طوال كتلعب محلول. في لو سود عندهم نانشوان في الجبال، هذوك الناس كانوا قصار مدكوكين، دابا لو ستيل ادابتي على المورفولوجي ديال الناس، فهمتيني يعني. وفي الوشو واحد لا بارتيكولاريتي ملي كترينيه تو شيرش لو ستيل اللي كيجي معاك انت. الحديد كاين اللي كيجي مع مينس فيزيك، كاين اللي كيجي مع 212، كاين اللي كيجي مع اوبن، كاين اللي كيجي مع كلاسيك فيزيك. سي لا ميم شوز في الوشو، يعني تتريني بزاف ديال لي تكنيك ومن بعد اوكي كتسبيسيالي. لا بارتيكولاريتي باش نختم ديال الوشو سي كيل est tellement riche في لي تكنيك que une fois tu le pratiques اي art martial اخر دخلتي ليه فاسيل بالنسبه لك. il est اوكي compliqué il est difficile وتيخدم العقل بزاف وتيخدم لا كورديناسيون، كتصالح مع ذاتك فيه. بزاف الناس يدخلوا عندي في الاول تيدخل طابي مخاصم مع راسه، تنقول له يدك من هنا يدك من هنا رجلك من هنا، ما تعرفش لا كورديناسيون موتريس. الوغ مع الوقت بنادم كيتصالح مع ذاته تيميتريزي لو كورديون. اون جينيرال سي سا الوشو. كاين لو كوتي ارم السيف الحربه العصا، كاين لو كوتي لي طاولو سي تو سكي ارتستيك بحال لي كاتا، اي كاين لو كوتي اللي انا دابا ديغنيغمون هاد لي زاني سبيسياليزيت فيه سي لو ساندا. سي كوم سامبا فري. ساندا ساندا اوكي ساندا سي كوا؟ راه بحال اللي كتريني فري فايت، سي تري رياليست، سي دو لا بوكس، سي دي بي بوان تكنيك، كاع لي تكنيك تخيلهم كاينين، اي دي بروجيكسيون مخودين من لا لوت شينواز، من الجودو، من تو سكي كور ا كور. دونك في ستاندينغ فايت يعني في الفايت اللي انت واقف على رجليك تو كومبلي، عندك تضرب بيديك تضرب برجليك وتتهز. كنلعبوا بدي غون داكوغ، لي زاماتور بروتيج دون، بروتيج تيبيا، الكوكي. لي بروفيسيونيل شورت الا شفتيه كيسحب لك بحال راه تاي بوكسينغ ولا كيك بوكسينغ، مي راه اوكي هو شو عنده لافونتاج، يقدر يشد لك رجليك، يقدر يخطفك ويهزك بحال ايبون ديال سميتو. دونك بحال فوالا. اللي قلتي، بحال اللي قلنا الا بغينا نديرو غير ابروشيو يعني لي بيرسون اللي كيتفرجوا فينا، الوشو ما بيان سور بخلاصه هو بحال اللي قلتي الشد احسن ما كاين في الطاي بوكسين، احسن ما كاين مثلا في الجودو، وكومبيناو الا جينا C'est, ناخذهم كوتي tu parles de Sanda? مم. Oui. Quand je dis Wushu, c'est les arts martiaux chinois. عندك le côté purement artistique, branche 1, فيها بحال الناس اللي كيشوفوا في الافلام جيت لي جاكي شان داكشي ديك ليماج في لو كومان، لو بسيكولوجي كومون ديال الناس، كتقول لكم واش كيتخيل جاكي شان كاتا مثلا. وكينقاز فوالا، هذاك الشيء كاين برونش 1. هذاك الشيء وكاين برونش استعراض. 2 استعراضي، فوالا سي سا استعراضي. برونش 2 فايت. وفايت راه الناس هادو اللي صاوبوا لي ميليتير في الاول باش يكونوا افيكاس في لو شون دو باتاي. يعني ميليتير دخل على شي تيروريست في شي دار ولا شي حاجه، هذاك جاي ضربوه كروشي طاق هز خبط. سي اون شيرش ليفيكاسيتي. تو سكي فانسي زواق وجماليه عندنا الكوتي ديالو، كاين اللي كيعجبو داكشي. و تو سكي ريالمون فايت سيتوياسيون ريال كو تو بو ابليكي ريالمون، كاين لا برونش ديالو سي لو سام. فوالا. فوالا يعني بحال قلتي السامبا، ساندا ساندا حيت السامبا كتمشي ليا مع ديك هذا الدهز ديال الكوتي. السا بيان سور. وي مي بالنسبه بحال اللي قلتي كتعرف الكراف ماغا، بيان سور. وي الا اسرائيليان. جينا نشبهوا مثلا وي وي الكراف ماغا والساندا، وي. سي نعم. سيميلار بزاف الكراف ماغا آه، والساندا. لا، الكراف ماغا انا نقولك شنو، الكراف ماغا مخود الى انسبيري من جيت كوندو. جيت كوندو هو لا ديال مارسيال اللي خرج بروسلي، مم. واصلا هو انسبيري من الوينغ تشونغ. الوينغ تشونغ هو اللي كيتفرج في ايب مان راه تيعرف هاد لي موفمون. اوكي سي بلوس سيلف ديفونس في سيتوياسيون ريال اي رابيد كو كومبا مع شي واحد هز لاكارد وغادي اتاكيك في الزنقه. اوكي نعطيك مثال. انت جالس في طاكسي، اللور جا واحد غيجبد عليك موس حداك، هذيك هي الطق تو لو ديزارم. هذيك هي من خدا الوينغ تشونغ، هي منين مشى لجيت كوندو، هي اللي خدات منها الكراف ماغا مي افيك تيرمون اميليورا داكشي. هذا نقدر ندخلك في الكوتي ارتستيك ديال الوشو. كاين وينغ تشونغ، كاين هاد لو ستيل، هاد هي لا ديفيرونس. ولو كومبا بور بيي بوين هذاك ساند. فوالا. اوكي المهم سي تخيم، انا ما كنتش عارفه صراحه لي زانفورماسيون. كان لا كيسعفني ديما ديك ليدي ديال اي حاجه في جايه من الشينوا
هي وي استعراضيه. يعني مثلا الكونغ فو كيصعب لا على هما توسكي دابا اللي هما دايرين هكا، داك مم. اللي كيديروا داك الشيء ديال الطاقه وداك الشيء، يعني ما كنعطيهمش اهتمام. سي توسكو اللي فوالا كنعطيو اهتمام هو تو، يعني كندويو على تاي بوكسين، ستاندين اب انت واقف، لتحت جوجوتسو برازيليان. اكزاكتومون. يعني هادو كنعطيهم اهميه اكثر. ملي كنسمعوا ديك ووشو مثلا شاولين كونغ فو بحال هكا، كنقولوا كو فهمتيني ما كنعطيهمش اهتمام بزاف. مي في الصراحه هما راه عندهم واحد الاهميه انا بزاف. غنعطيك شنو هو لافونتاج ديالهم. quand tu les pratiques tu as une meilleure maîtrise de ton corps que واحد غير تيتريني فايت بوحدو. tu es ميتريس. plus tu es plus souple, plus rapide, plus agile, وعندك plus d'équilibre وعندك la condition physique. هادو شدهم وحطهم مع لي تكنيك ديال الكومبا كتولي قبيح كيف ما تيقول يعني فريمون. الا شدينا شي واحد قبيح بالمصطلح اللي قلتيه مثلا في الوشو، وشدينا شي واحد قبيح في المواي تاي، ممكن هذاك ديال الوشو يعني عنده بلوس تكنيك كو هذاك ديال عنده المواي تاي. plus de background. حيت انا اش تنقول سي با لار مارسيال كي ديفيني ليسيو ديال لو كومبا مي بلوتو لو كومباتون راسو هو اللي كيديفيني. مثلا بحال شي واحد قاري شاد ماستر ولا دكتوراه ولا قرا مزيان مي في الخدمه ما اني با افيكاس. ونجيبوا واحد قرا شويه مي الي انتيليجون كيعرف يخدم هذاك الشيء اللي عنده شويه ويغلب الاخر. داكور. Alors, juste pour récapituler باش نقربوا الصوره للناس اللي كيتفرجوا c'est que quand on dit arts martiaux وشو انا اصلا وصلت واحد الخلاصه c'est que انا عندي ما بروبر كريتيك. انا جو بو ايميتر اون كريتيك على شي حاجه اللي كندير حيت الناس بزاف كيترينيو شي حوايج وما كيقدروش يديروا اون كريتيك كريتيك عليهم. هو. الوغ بالنسبه لهذوك لي زار مارسيو لا فيزيون تراديسيونيل هما براسهم بزاف ديال لي زيكول ولاو بحال دي بارتي بوليتيك ولاو متعصبين لي ستيل ديالهم. ان سيغتان مومون خلقوا واحد لو موند ايماجينير ما بغاوش يخرجوا منه. شنو هو تيخدموا غير بلو ستيل ولي تكنيك اللي مسلكينهم ويبانوا فيهم واعرين. ils ne sont pas réalistes. ولو بروبليم ديال اي ار مارسيال باش تعرفوا جوجي خاصك تمشي تشوف واش فيه ان سبارينغ. سبارينغ هو تهز ليغات واحد ضد واحد. لي فونتاج ديالك وعطيه هو يعطيك. نورمالمون راك كنتي كتفرج في ديك لي فيديو اللي كاينين في يوتيوب ديال كتلقى مثلا عنده 4 دان 5 دان 6 دان في شي حاجه، وكي مارشال ارتست وكي غير قدام الدراري ديالو. مي الا جبتي غير فريمون بلو بيلت مثلا بحالي ولا شي حاجه، حطيتيه مع شي واحد ولا شي واحد فريمون غير سانتيور اورانج فول كونتاكت، يقدر يطحنو بهذا المصطلح. علاش؟ حيت فريمون كيوريهم غير التيوري وكيصعبوا لك داك الشيء ديال لابرا. بحال داك جو بونس داك نفس لو ستيل ديال ستيفن سيغل، الا كنتي كتعرفو. انا جو نو سوي با فان ديالو. جو ريسبكت يعني لا كارير ديالو يعني اوطون كو اكتور، حيت وصل بزاف. مي زعما داك لو ستيل ديال داك ليدي انك غادير هكا يعني بيان. انا علاش انا جو ريسبكت ترو تاي بوكسين حيت لي براتيكي. جو ريسبكت ترو جوجوتسو برازيليان ولا الريسلين. علاش؟ حيت ما فيش فريمون لا تيوري. لا تيوري كديرها مع صاحبك اللي كتسباري معاه. ما يمكنلكش نقول لك كنتعلم الريسلين في الدار، ما يمكنش. اتعلم طاي بوكسين في الصاك، ما يمكنش. مي بالنسبه مثلا لدوطخ اخبار الهضره اللي قلت لك قبيله قلت لك كنتحرك مع خويا في الدار. لا فوالا، لا فوالا. راه هي هذه اللي قلتي انت. خاصك ان بارتنير باش تيستي داكشي واش خدام ولا لا. ونقول لك واحد الحاجه، خاص يكون عندك ان بارتنير اللي في الكومبا نتوما ما مفاهمينش بزاف. خاصك يكون اناتوندي، خاصو يخربقك باش تيستا تعرف راسك واش داكشي خدام ولا لا. الناس بزاف الناس اللي زعما مارسيو مع احترامي عايشين في الوهم. الوغ كو ليدي اوريجينال ديال اي ار مارسيال راه مارسيال عباد الله راه حرب. راه بنادم يجي عندك باش داخل خصك تعرف تخرج راسك اي تو شيرش ليفيكاسيتي ماشي الزواق. انا لي زيتيديون ديالي ولي زيليف ديالي كنعلمهم هاد القضيه هادي. كنقول انايا خاصني مينيموم موا تخرج من عندي ترينتي غير شهر تعرف او موان تكاردي خوي وضرب ديريكت. هادي كونوا عندك غتسلك راسك. فهمتيني؟ جو ne parle pas d'une maîtrise parfaite mais au moins les bases. لي زارمارسيو اللي خرج عليهم جوج حوايج. لا كومبيتيسيون بداو كيديروا لهم لي ريغل وما بقاوش ولاو رياليست. حيد هاد التكنيك حيد هاد التكنيك حيد هاد التكنيك ولاو
ما بقاش اللعب. كاين بزاف ديال الناس طاحوا في هذا المشكل. يعني السيد كي براتيكي لا مارسيال 20 عام، غادي نجيب واحد ما كيترني حتى شي مارسيال في الزنقه، هي كيشير بيديه، غادي نضربو التصرفيقه ولا جوج غيجيبوه للارض، حيت عمرو ما طاح في ديك لا سيتوياسيون انه يكونفرونتي دي كو غيال غادي يجيو مقصدين. و ديرنييرمون مثلا في لي سيونس ديالي كنقول للدراري من الحوايج الصغار اللي تنعطيهم، هادو راه تيديرهم حتى كاع موي تاي كيك بوكسينغ تو سكي ستاندينغ فايت، سي كو جو لوي ابرون ا بروندر دي كو، يعرف شنو هي دقات بصح. راه حيت كاين واحد الناس تريناو حياتهم كامله 30 عام عمرهم ما خداو دقات بصح في وجههم. نهار اللي تيدخلك كروشيه لهنا وتغيب وتشوف واحد الفلاش زرق عاد تفيق من القلبه. وانا لي زيد ديالي تنخلي بغيتهم يكونوا رياليست. وحاجه اخرى باغفوا تنفعهم كنتيستيهم مع الناس الاخرين، تنجيب شي دري فوق الطاق تنخشي تنقول يلعب معاه باش يعرف راسو، نبقى عايش في الوهم ما يمكنش. فوالا جو بونس ما طولتش عليك. لا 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 فريمون يعني كنعقل على ايامات يعني اللي كنت فريمون او فون في تاي بوكسين. يعني كانت عندنا واحد الحاجه اللي كتخلي لا بيرسون اللي قدامك تخشي لك ديكو في وجهك، غير سبارين، غير كومسا كومسا كومسا، هي كتحس بهذيك الدقه داخله لك الوجه. يعني ما كتبقاش تخاف من الدقه ديالك. يعني كنت كنقول لكو هذه كانت فريمون من لي تكنيك اللي ما كتخليكش تخاف من ان لا بيرسون تجي عندك، بالعكس كتبغي لا بيرسون تجي عندك قبل ما تمشي عندها. اكزاكتومون، هادي راه اول حاجه يفو توي لا بور. لا بور غادي تجيك شي مغني تيطلع ستيج راه كتجي لا بور. الكومبا اخيب حاجه وهو تجيك واحد لا بور اي تو بير لي بيدال اي تو بير لو كونترول، كيدخلك واحد ديريكت صحيح للوجه تتلف كطيح لاكار، كيجي الديريكت الثاني كتولي كتسدها هناك وتديرها هكا. اكبر خطا ديرو في حياتك، il ne faut jamais perdre son ennemi ولا الكومباتون اللي قدامك دو في، واخا يطرى اللي طرا، راه هذيك السدات العين راه تما فين كيجي الكا. وراه لي برو راه تيترينيو على انه ما يرمش ملي يكون شي اتاكي وفي لاكارد ما يرمش، هذاك البلينك اوف ان اي ديك ها اذا طحتي مع شي واحد كيف ما تيقولوا معلم، كاين واحد تقول لك رقيق يعني فنان، راه في هذيك ها يخشيها لك. وي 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 كوتش توفيق، شبان لك في لي سوبليمون اليمونتير؟ الوغ لي سوبليمون اليمونتير راه السميه باينه، سو سون دي سوبليمون كماليات. كل بعدا مزيان، هو الاول وصل الماكله مزيان قاد بروغرام ديالك، عاد اون كا دو بوزوان ورا تو ني با اوبليجي تاخدهم توت لاني، اون كا دو بوزوان غادي تدخلهم اي بيان سور سا ايد ان تي بو. لو بروبليم ديال الناس ورا غادي تكون نتايا لاحظتي كو سا سوا سورتو في الحديد سورتو، حيت لي زار مارسيو الاخرين ولا سبور دو كومبا ما تيدخلوش بزاف على لي سيبلوم. انا مخير تياخذ بري وركات نجيك من الاخر، مي الناس البودي بيلدينغ هما اللي تيستعملوا اكثريه السوبليمون، عندهم الثقافه السوبليمون. كيجي واحد ديبيطون السيد ما وصل حتى 80% لا ليميت ناتوريل ديالو داكوغ، وكيجيو كيبغي يطلع فورما غير بلي سوبليمون ما تياكلش، راه ما يمكنش. انايا ما نكذبش عليك، انايا ترينيت 2 ولا 5 ساعات باش كندخل لي سوبليمون، 5 سنين وانا تنضربها في الماكله عاديه، خبط يا ما تخبط ولكن الماكله خصك تاكل. نقدر نقول لك لا نوتريسيون سي 90% ولي سوبليمون هذيك لو 10% اللي غادي يعاونك. ولي سوبليمون خصك تعرف امتاش تختارهم وتختار شنو اللي يصلح لك وتعرف تختار لا بون كاليتي. راه كونطون دي سوبليمون راه غير سي ان تيرم جينيرال. Alors, pour avoir la bonne qualité, ça a besoin d'une expérience. ما يمكنلكش انت ديبيتون غادي تطيح على لا بون كاليتي، تقدر تسول شي واحد اللي هو تيعرف، مي حتى انت tu dois découvrir شنو اللي كيجي معاك. داكور. الوغ نرجعوا لي سوبليمون رابيدمون. بالنسبه لي سوبليمون خاصك اون نوتريسيون اللي هي ان بروغرام دو نوتريسيون اللي غادي عليه صحيح مقاد سولون تي زوبجيكتيف، واش ماس، واش تبقى غير ان جود شيب او لا سيش، هذا ديالك بعدا كتاكلو مقاد. لي سوبليمون تيدخلوا سي لو بوتيت اكسترا، ديك النغيزه الصغيره الاخرانيه اللي تتعطيك واحد شويه الايدج. وكاين فولس كونسامبشن، اعتقاد خاطئ عند الاباء والاولياء وبزاف الناس ان السوبليمون ايكال ستيرويد تاع علاقه. ستيرويد راه سي ان univers بوحدو avec d'autres performances et les suppléments c'est un petit univers كيعاون. وانا جو دي جو سوي بور لي سوبليمون à 100% mais avec une utilisation اللي هي عقلانيه وتعرف شنو كتدخل للكور ديالك. اوكي اوكي
اسمح لي انا عندي واحد لو بوين دو فيو مختلف عليك. مهم. بيان سور انا متفق معك في هذيك ان لي سوبليمون انا اليمونتير كيعجبني الاختلاف، سي اولا انريشيسون. بيان سور مي ان المكملات الغذائيه كتجيني بيان سور هي ديك اللي 5%. مي يعني لا جيت تبازيت على الاكسبيريونس ديالي في هاد 10 سنين كامله ديال لونطرينمون غير في الحديد، ما كندويش على لي زار مارسيو. كنقول كونسوميت شي 50 كيلو طلاوي، لي مارك كاملين. جربت لي سوبليمون جربت لي سوبليمون اللي مخلطين يا اما بالكا بحال السيلتيك جربته، جربت الماستيك، جربت نيتروتيك، جربت لاويك قلت لك ديال او ان اختار هذاك الشيء صديقي. جربتهم كاملين. شنو نقدر نقول لك بخلاصه ديال هادشي؟ مهم. كيجيني كو انا بالنسبه ليا كندوي على الناس العاديين اللي كيترينيو في لاصال، اللي كنشوفوهم الناس المتوسطه اللي كنشوفوهم في لاصال. الافريج تريني كيف ما كنقولوا، افريج المتدرب ما المتوسط ما هيحتاجش ما غيحتاجش. سوبليمون في حياته كامله. علاش؟ انا كنقول سابلمنت تبعت لينا، ماشي حنايا اللي شريناها، تبعت مهم. لينا في هذيك مهم. التسويق. كتجيني كو عندك انت ممكن توصل لواحد النيفو ديال 90% من اللي تقدر توصل ليه، وتبقى مهم. لك واحد 5% ولا 10% كاع اللي عطيناهم قيمه بزاف يجيو لك بالسابلمنت. اصلا ديك 90% ما تجيش توصل ليها، مازال ليك بزاف ديال الحوايج خصك ديرهم باش توصل ديك 90%. خصك تقد مهم. الماكله، خاصك تعرف كيفاش تريني. بزاف الناس ما كيعرفوش كيفاش يترينيو مالوغوزمون. تلقى عنده 10 سنين وما تعرفش يتريني تقدر عنده قديم. فوالا. مهم. خصو يتعلم يضرب الكارديو ديالو، خصو يتعلم ينعس، بيان سور. خصو يتعلم يجيري لو ستريس ديالو في النهار. يعني عنده بزاف ديال الحوايج خصهم يخدم عليهم باش يوصل ديك 90%. كتبقى لينا ديك 10% ديال السابليمنت. انا كتجي كو سا نوفو با لابيل. شنو هي سا نوفو با لابيل بالعربيه؟ يعني ما عندهاش واحد الاهميه كبيره انك تخسر، حيت السابليمنتس ماشي رخاص، راه غاليين، راه ساويين فلوس. سي راه ما ان بودجي، كيتشريوش، راه ماشي 20 درهم ولا 30 درهم. سي ان راه بودجي يعني معك. هذاك لو بودجي بالنسبه لي الافريج جو ولا الافريج محمد اللي كيتريني ولا حسن في لاصال، بلا ما يخسر هذيك 500 ولا 600 ولا 700 درهم على ود 10%، يخسر غير النص ديالها على ديك 90%. هذا هو لو بوين دو فيو ديالي. جربت بزاف ديال السابليمنتس، وبيان سور كاين بزاف ديال الناس اللي كيبيعوا السابليمنتس وداك الشيء ما تعجبهمش هاد الهضره. مهم. علاش؟ انا راه خسرت اكثر من 50 60000 درهم 70000 درهم غير في السابليمنتس. يعني جربت هذا الشيء كامل وين. بزاف. بالنسبه لي السابليمنتس اللي كيعاونوا، المكملات الغذائيه اللي ممكن تشوف لي في ديالهم ولكن ما تاخذهمش من العام الاولاني ولا العام الثاني، كتجيني لا كرياتين. مزيانه وي. انا جايك الهضره على الكرياتين وداك الشيء. كرياتين 6 افيك ان سيكل كيجيني هو احسن سوبليمون مزيان رخيص مزيان ممكن ورخيص تاخذه. ومعقول. رخيص هذا هو البلان ديالو. ثاني تنعطي حاجه ديالي اللي هما محتاجينه. كمل. هي ثاني حاجه كتجيني هو انه اي سوبليمون كيعاونك في التنقيه ديال لي زورغان ديالك لداخل. كيعاونك انك المعده ديالك تفتح لك الشهيه لك الترقيق، اولا باش تهضم احسن، اولا باش نصارنك. حيت حنا بيان سور المغاربه ديالنا كثره ديال العطريه وكثره ديال الماكله كتلقى المصارن قد هكا في العرض، سي غراف. يعني اي سوبليمون اللي فوالا، اكزاكتومون. اي سوبليمون اللي ماشي هيعاونك تاخذ دو مسكل، ما يصح ما يحسن لا سونتي ديالك. هذه لو بوين دو فيو ديالي بالنسبه للسوبليمون. حيت بزاف ديال الناس، اسمح لي لا طولت عليه، بزاف ديال علي الناس اكطوالمون يعني جو لي كوتشي بيرسونيلمون، اول حاجه كيقولوا لك في السيمانه الاولانيه واش ناخذ لاوي. واش ناخذ لاوي؟ اش دير لك لاوي؟ عاد بادي ديبيوتون. عاد بادي فريمون ولا عنده 3 شهور ولا هنايا، جو سوي كونتر. ما عندك ما تاخذ. ممكن ما توصل تقدر كاع. لواحد النيفو عالمي في الافريج ديال لي بيرسون في عامين بلا ما تاخذ قطره ديال السوبليمون. انا كيجيني كو فريمون باعوا علينا، ماشي حنا جوستومون اللي وي. شرينا. جوستومون بارلون، ها انت انا نوريك واحد الصوره ديالي في 2016 زيرو سوبليم. ها راه وي كاينه وي كاع. وي وي هذه 2016 تتصيفط لي نحطها في لا فيديو، تتصيفط لي نحطها في لا فيديو. هذه 100 سوبليمون. كنقول للناس راه بلا سوبليمون تقدر توصل ان بون نيفو، ولكن تكون ديسيبليني، تكون كتعرف شنو كتاكل، وتكون تيتو راسك قاصح. عرفتي شنو هي راسك قاصح؟ ما تتزقلش لونطريمون ديالك. وي وي الاغلبيه ديال الناس كيترينيو بدي سيكل، كيتريني 3 شهور 4 شهور ويجلس شهر.
3 شهور 4 شهور شهرين. نرجع للموضوع ديال السوبليمون. عندك لي سوبليمون اللي كنخدم بهم الاكثريه دابا كو سوا انا ولا الكليون ديالي، لا كرياتين، لا بي سي ا تنخدم بها وانا نقول لك علاش. لا واي ماشي ديما، دو طون زون طون غنقول لك علاش. لا كرياتين ما نهضروش عليها، انا بالنسبه ليا ما كنعطي التريني ديالي الكرياتين كيكون ضارب 3 سنين 4 سنين، عاد تندخلوا على الكرياتين عامين 3 سنين 4 سنين 6 شهور 8 شهور عام عامين ما يبقاش يدير في لا ضرب واحد 3 سنين 4 سنين يعرف يتريني يعرف ياكل عنده زو سوبليمون. انا هذه لا فيزيون ديالي، ماشي بالضروره النهار الاول عطيه كرياتين عطيه هذه واحد. البي سي ا تنخدم بها مثلا، انا نعطيك مثلا عندنا انا قلت فين كيجيو لو بون تايمينغ ديال السوبليمون. باغ اكزومبل عندنا واحد ليسونس حنا في لاصال كنترينيو ساندا واحد 45 مينيتس، سي اون اكتيفيتي كارديو داكوغ. وتيكونوا شي دراري عندهم في البروغرام عطا لهم ان رابيل دو موسكل، مثلا بيسيبس غادي رابلي البيسيبس غادي رابلي التريسيبس، جو بارل جوست اكثريه رابيل. الوغ تما فين تدخل البي سي ا مهمه، تيشرب مثلا او كورون دو لا سيونس واحد شويه، كتخلي ليه لي ريزيرف ديال البوتاسيوم في الموسكل ديالو باش ما يطيحش ليه داك البامب وما طيحش البيرفورمانس. ملي كيدخل الحديد لا سيونس الحديد مثلا عنده فيها غير 30 مينوت، حيت انا ضد تطول في لا سيونس الحديد تكون درتي اون اكتيفيتي قبل وتمشي تضرب عاوتاني تخبط واحد ساعه ساعتين. جو سوي سوف دون دي كا اكستريمون رار اللي ما عندكش فريمون الاختيار، وهاد لي كا راه 2% 3%. 90% انا شوي كونتر ما علينا. انا الدراري ديالي عطيتهم بي سي ا، شنو وليت كندير لهم؟ كيضربوا سيونس ديال الصندوق كيقول لهم دي رابيل بيسيبس تريسيبس شي حاجه خفيفه، ولي ميسكل الكبار نخرجهم لهم في دي سيونس ابار كيمشي لغد لي تريني حديد 100%. تعطيه البي سي ا تيبقى فايق، تيشرب عاوتاني بي سي ا كيعمر لو كور ديالو بالبي سي ا والبوتاسيوم ولي زيليكتروليت اللي تيخليو لينيرجي دوز مزيان الميسكل، لي سينيو الكتريك يدوزو مزيان لي ميسكل. تيدخل لا سيونس واقف ديال الحديد طخ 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 25 مينوت انطونس. الوغ كو ملي كيكون ضارب بلا سوبليمون جو بارل بحال مثلا بي سي ا او ما ضربش لا كرياتين وضرب واحد الحصه عطيه جوج يدخل لك عيان سخفان. حاجه اخرى لي سوبليمون كونط اون بار دو سوبليمون ماشي بالضروره العبره، لي زوميغا 3 مزيانين، العينين، قلب، دماغ، هادو مزيانين. انا جونكوراج لي جون tout ce qui est مثلا des vitamines multivitamines. Vitamine C راه c'est un supplément. وهاد لا بيريود افيك لو كوفيد 19 vaut mieux. je sais راه سي با ايفيدون باش الناس يلقاو فيتامين سي، مابقاوش كيلقاو في الفارماسي، مي لقاو شي طريقه. خذ اخويا الفيتامين سي عاون لو كور ديالك. علاش؟ حنا راه ما بقيناش عايشين بحال في العروبيه الناس القدام، كلشي ناتوريل كلشي بيو، المناعه ديالك مزيانه. حتى لا تيستو ديال الناس بكري راه ماشي ديال دابا. حنا نو سون طول طون اتاكي des éléments chimiques, la pollution, l'humidité والبلاستيك اللي عندك في الدار وكتاكل فيه. خاصك ضروري لو كور ديالك تعطيه واحد النغيزه. دونك لي سوبليمون كيعطيوك واحد شويه لي مينيرو. لي سوبليمون نقولوا باينين، كاين لي مينيرو المغنيسيوم الزنك لو فير فيتامين سي شويه ديال الاوميغا 3 وراك تبقى هيلثي للصحه، حيت الهدف هو تكون هيلثي. اما الصحه واعر ولا اتليت بروفيسيونيل هذيك ميدان اخر، هذيك هضره اخرى. يكون بنادم بعدا عنده برومييرمون بون جينيتيك، يكون عنده الفلوس، ديك الساعه نهضر. هادشي اللي بغيت نوصل لك. يعني بيان سور هاد لي سوبليمون كاملين اللي قلتيهم كينفعوا، راه ميم لا وي كتنفع. مي انا اللي كنقول كو اغلبيه ديال الناس ملي كيسمعوا هاد الهضره كياخذوها كو بحال اللي سي شري لوميغا 3 راه بصح مزيانه ما يصيرش شريها دابا. انا كنقول كو وقتاش خصك تاخذ لوميغا 3؟ خصك تاخذ لوميغا 3 منين فريمون تكون دخلتي الحوت للبروغرام اليمونتير ديالك وفريمون ما كيعاونكش. يعني انت اصلا كتاكل في الزنقه وباغي تاخذ لوميغا 3، هذا هو لو بروبليم اللي كيبان لي انا. قد ما قلتك في الاول يكون عندك ان بون بروغرام اللي ديفيرسيفي فيه الخضره فيه ديري خاص اون باكوليز او ديبي فوالا وديك 5 ولا 10% هذيك الساعه من بعد. الا كانوا الفلوس هادشي اللي كنقولوا. يعني بيان سور اول حاجه هي الفلوس. السوبليمون عندك فلوس غتعاون راسك، ما عندكش اوبتيميزي لا نوتريسيون ديالك تيحن الله. بيان سور. اما اللي عنده الفلوس بالعكس سير قاد لو بروغرام بعد واحد 3 شهور تكون متبع مزيان.
واكل الماكله مزيانه، هاد 3 4 روبا ديالك مقادين على حساب لوبجيكتيف ديالك، على حساب لو كوتشي انت اللي فيه ديك الساعات، او لا انت غير كترين راسك. ابخي كان نخرج ان بودجي، علاش لا؟ بالعكس. مي انا جو اللي كنعطي النصيحه ان الواحد يركز على هاد النوعيه ديال المكملات الغذائيه بحال الاوميغا 3، بحال لي ميلتي فيتامين، بحال كاينين على حساب الشركات دي زونزيم كيعاونوا في الهضم وداك الشيء، وي على وي انك وي. تمشي تاخذ الماستيك ولا السيريوس ماس ولا لاوي. انا ما لا. عنديش اعتراض، زعما ما عنديش واحد الاعتراض مع لا مارك الميم، مي راك عارف لا بلوبار اتس غاربيج، راه غير السكر، الناس كيخسكر كيصحى اسكا. ديك لا لا. غالبا. خصك فريمون دي ريشيرش شويه بوسي، وطيح مع ناس كيعرفوا كيفهموا، هو اللي غيعطيك حاجه اللي ما تضركش، وبلوس كانت اباز دو كومبوزون ناتوريل، وناقص من الساكاروز ولا المالطو ديك تشترين وداك التخربيق الاخر، سي ميو. انا نقول لك واحد الحاجه اخرى، جو في روبوندير سور لو سوجي. الا كنتي جون عندك ما بين مثلا 14 عام حتى 28 عام 26 عام هيلثي، ما عندك ما دير سوبليمون بس هيلثي. بس لي سوبليمون امتاش كتدخل ليفيكاسيتي ديالهم مزيان؟ ملي كتدخل 26 27 28 كتبدا تكبر، يعني انت كتلعب على لو لون تيرم، غادي توبتيميزي، نطلبوا من ربي يطول العمر كلشي. كتقول منا 40 بغيت نوصل نكون مزيان، محافظ على عينيا، محافظ على قلبي، تما سي لا بريفونسيون. انا تنقول دوك لي سوبليمون فير مانيزيوم الا كنتي هيلثي 100% ما تحتاجهمش، ولكن الا كانت اون كارونس راه خصك تعوض. اي سورتو ا بارتير دي ترونتين 28 29 27 تما لا تيستو ديالك كتبدا شويه تنزل شويه شويه، يعني ماشي بزاف، بوتي تا بوتي. الوغ انت خصك طاك، يعني تدير واحد لا بالونس باش تبقى هيلثي ويانغ. راه الناس الاغلبيه المشكله ديال الدراري الصغار ملي كتكون صغير، انت شفتي هذا الشيء رضا، ملي كتجيك بليسيور وانت صغير عندك 20 عام دغيا 2 جور 3 جور راك امارش، ولكن افيك لاج غتولي على سبه. لي سوبليمون افيك لاج احسن من جون. انا تنقول جون ما الا كان هيلثي ماشي ضروري، كتبقى غير كماليه. اي سي سا لو جو بارطاج لا ميم شوز. مي لوتر نقدر بغيت نسولك على واحد لا كيسيون بالنسبه حيت كاينين واحد دوطخ بيرسون تا هما في الدومين سبورتيف مي كيكونسوميو الويت، كيكونسوميو الحشيش. تو وي. بونس كو كاين تعارض ما بين لا كونسوماسيون ديال الحشيش ولونترينمون؟ ماشي بالضروره في الحديد، كندوي على الصحه عامه، يعني تندوي على ماشي الحديد باردون، كندوي على لونترينمون يعني لي زار مارسو. كنشوفوا دي زاتليت كبار كيوصلوا كيربحوا دي كومبا مي كتلقاهم يكونسوم الويت. مثلا جو بار على جون جونز داكشي كتعرفوا في اليو اف سي. جون جونز ميم الاخر دانا وايت وقيله، وجو دانا. روجن. وي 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 مي كندوي جو على دي روجن زاتليت اللي كيبراتيكيو اللي دوريان كيبراتيك يايتس راه ديما الويت كل نهار. مي كندوي على ان اتليت اللي كيبراتيكي. مثلا مي كندوي مثلا على جو روغن، جو روغن ماشي ما كيدخلش في دي كومبيتيسيون. مي كندوي على جون جونز مثلا. والبروموتر تنقولوا تيبقى ان اونسيان اتليت وي يعني فهمتي. شنو هي الوجهه ديال النظر ديالك في هاد لا كونسوماسيون؟ انا نقول لك لا كونسوماسيون سي ليكسيبسيون، لا ريغل سي با دو كونسومي. جيتك من الاخر، لا كونسوماسيون سي ليكسيبسيون. كنعرفوا بان الويد راه الى ايليغال، حنا ما تنشجعوا حتى شي واحد بيان ياخذ. سور حنا ما كنشجعوا حتى شي واحد ايليغال عليه. مي كندوي مثلا في قانون كيعرف. اون بيرسون اللي في واحد لو بيي اللي مثلا كندا الى ليغال لا كونسوماسيون الى ديالو. ليغال هذيك الساعه راه هو كبير وبعقله، يل سوبي لي كونسيكونس. راه حتى الويد اي حاجه كثرتي منها غضرك. شي الماء الا كثرتي منه تقدر تموت بالماء، تقدر تموت وانت كتشرب كثره الماء، انت تغرق بالماء اللي تقدر تموت به. الويد هذا موضوع كبير. كاين دي ريشيرش سيانتيفيك تيقول لك ان الويد راه عنده دي زيفي بوزيتيف، راه سي با كو نيجاتيف. مي واحد مي كبيره، راه في بزاف لي بي الى ايليغال منهم المغرب. حنا ما تنشجعوا حتى شي واحد، اي جو سوي كونتر في المغرب، باسكو انا تنقول شي واحد بغى ياخذ الويد خصو اولا يكون بعقله، يكون اسي انتيليجون، يكون عارف شنو يصلح ليه، يكون في واحد البلاصه اللي هي ليغال، داكور، وتكون لا فريكونس بعقلها. انا ما تنشجعش، مي تنقول لك حيت اتس ان انهانسر. يعني شنو نقول لك، هو راه محفز لشي حوايج في الدماغ، مي c'est pas pour tout le monde. C'est l'exception. Quand je dis l'exception, c'est le 0,5% de la population, voire moins. Mais pour la plupart des gens, je suis contre parce que
الناس ما عندهمش اغلبيه الناس ما عندهمش الحصارات، ما عندهمش السيلف كنترول. داكور. ويقدر يمشي في واحد الطريق اللي تجرو، يقدر يقتل، يقدر يولي مجرم، يقدر يبو كوميتر دي كريم. جو سوي بلوس كونتر كو بلوس افيك بتحفظ بالنسبه لواحد لي كاس سبيسيو. فوالا. وي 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 جو سوي بور توا اي مي توا راه سي كيجي. با كو موفي، راه فيه حوايج مزيانين، مي انا تنقول لك راه خاص بزاف ديال لي كونديسيون بور كو لا بيرسون لابخي، وما وي معطياش لاي واحد وماشي لاي واحد. فوالا. فكرتيني في واحد لا كيسيون كنت باغي نسولها لك، وجو بونس كو يستافدوا منها بزاف ديال الناس، حيت كنقول لك هذا بروبليم ما كيعانوش منه انسان واحد من المية، كيعانيو منه 99% من المية. فوالا الا جينا نعطيو هذا ليكزومبل ديال الا كنتي مثلا اون بيرسون اللي يلاه باديه اولا ديجا عندها 10 سنين في لاصال، وي. ضروري كيكون عندك واحد المسكل ما كيبغيش كيكبر، اه. اولا كيكبر تقل من لي مسكل الاخرين. وي. وي. يعني النصيحه ديالك تبارك الله دابا جو بونس شي 14 15 عام في الحديد بوحديه، تكون شي 13 14 ياك. 13 14 عام في الحديد يعني. هاد العصاره ديال 13 14 عام في الحديد في نظرك كيفاش ممكن نخدموا واحد المسكل اللي نخليوه يلحق على لي مسكل الاخرين اللي واخا كضربوا ما كيكبرش بحال لي مسكل، كيبان الفرق. يعني ما كندويش على لا راه ظهري بغيت يكون كبر هو ديجا كبير ولكن بغيت يكون كبر، لا كندوي على مثلا باغ اكزومبل العضله اللي كتعجب كلشي مثلا البيسبس. كاين اللي مثلا البيسبس ما كيكبرش ليه، يعني كتلقى الظهر تبارك الله صدر كبر كلشي استجب 6 شهور عام الاولاني، مي البيسبس مازال بحال اللي في الشهر الاولاني. شنو هي لا فاصون اللي تقدر تخدم بها هذا المشكل؟ داكور. اولا خصنا نكونوا رياليست. عضله عندك ضعيفه راه ما عمرك ما غتوصل بها لواحد نيفو عالمي. اوكي اول حاجه هذا هو المنطلق، خصك تكون ميك انت سنس رياليست. وي. ما تكونش كتحلم. عندك مولي ما كاينش، لي زانسيرسيون ديال الميسكل ناقصين ولا طالعين بزاف، هاي فهمتيني. وغادي تخيل ان كيولوا عندك الموليات ديال فرانك ماتاراتزو ولا ديال شكون عاوتاني جبد دورينيكس. كلار ولا ميم شون راي ولا اي واحد من هذوك اللي عندهم موليات. دونك انت الهدف ديالك في العضله الضعيفه انك توصل لو ماكسيموم بوسيبل، و سي سور يمكن لك تاميليوري لو لوك ديالها 100%. ممكن. داكور. غادي تحاول توصل للماكسيموم اللي تقدر، لو بوتونسيال ماكسيموم هذا هو الهدف اللي توصل ليه. الوغ دابا نرجعوا للطريق. العضله الضعيفه مثلا لي بيسبس، كاين بزاف الناس عندهم فولس كونسمبشن، اعتقاد خاطئ ان البيسبس هو يتقل فيه بزاف، يضرب 80 كيلو 90 وغيطلع البيسبس. انا هذا المشكل كان عندي. انا عندي انسيرسيون طويله، شوف يدي قداش شبر بيسبس فيه شبر، 3 سنين ولا 4 سنين ولا عذبني ما تيبغيش يطلع والو، عييت معاه والو. من بعد شنو درت؟ العضله الضعيفه خرج ليها سيونس ديالها بوحدها. علاش؟ باش تفوكسي عليها 100%، يكون عقلك معاها هي بوحدها ياك، وطلع لا فريكونس مينيموم 2 fois par semaine، سي لو مينيموم. تقدر تطلع حتى ل 3، ولكن ما تقدرش تريني في 3 سيونس بلا ميم انتونسيتي. نقدر نقول لك سيونس انتونسيتي عاليه، سيونس غير تبومبي، سيونس ثالثه عاليه، يعني تو التر بومب انتونسيتي. مي نقولوا لو كا جينيرال انا جو بريكونيز 2 séances par semaine، يكونوا مبعدين مينيموم 3 ايام بيناتهم، المسكل ضعيف. داكور. اون سيونس خدم فريكوينسي والبامب، مثلا البيسبس عطي ليه كابل بزاف، تو سكي انتونسيتي خدمه انتونس، دي سوبر سيت واقف بلوكي هنا ضرب هنا اليمين عاوتاني اليسار عاوتاني اليمين، انتونسيتي موراها بالكاب، الانتونسيتي طالعه. والبو ماشي ضروري يكون ثقيل بزاف، مي على حساب الميوسكل. داكور. والسيونس الثانيه ابخي 3 جور حتى 4 جور، ان بوتي رابيل اي تو شونج لي موفمون، ماشي لي موفمون اللي ضربتي في لا سيونس 1 لا سيونس دوزيام دو رابيل تعاودهم، اوكي بدل وضرب الميوسكل من زوايا مختلفه. رجع واحد ليكسيبسيون بحال دابا مثلا لي مولي كاين ناس عندهم مشكل في لي مولي. المولي عضله اصلا عندها شي يقولوا بيرفورمانس طالعه، والنهار كامل يهز الثقل ديالك. راه ما غاديش تطلع مولي ب 10 كيلو ولا ب 20 كيلو. المولي راه العكس ديال الارمز. الارمز ما تنهزوش بهم الثقل ديما كل ساعه كل ساعه كل ساعه، كيبغيو ان بوان موين معقول، مثلا 20 كيلو 15 30 35 على حسب السايز ديالك. الموليه الثقل ديالك كامل هابط عليها كل نهار، مولفه الثقل ديالك، خاصك تحمقها. كيفاش تحمقها؟ عطيها واحد لاشارج كثار من اللي هي مولفاها.
وعطي لي واحد 2 سيونس مثلا، اون سيونس تبدا بها هي الاولى بحال دابا جاي كاتلا شكون كيدير عاد نهار تشست. داي تيمشي المولي هو الاول. علاش؟ الميسكل الضعيف الدراري ضربوه هو الاول. علاش؟ كتعطيه الكونسونطراسيون ديالك 100% ماكسيموم. الا خليتي تساليتي لا سيونس عاد تمشي تضرب الميسكل الضعيف، راه ديجا الفوكس ديالك هبط، الجهد ديالك نقص، ما غتعطيهش 100%. دونك جو ريكابيتول، مينيموم 2 سيونس بيناتهم 3 جور حتى ل 4 جور. tu changes les mouvements من هنا ومن هنايا. سي سي ان موسكل صغير بحال بيسبس تريسبس راه ما تيبغيوش تقل بزاف، مره تقل مي ماشي هي لا باز، سي لانتونسيتي اي الماسل بامب. الميوسكل خصو يعمر بالدم وبحال غيطرطق، تما فين غادي يكبر. وعندها علاقه بالسيستيم نيرفو. شتي الدماغ ديالك انكونسيامون ملي كتشد واحد الميوسكل كتخدم وتخدمو، هو تيبقى يقول هذاك الميوسكل خصو يكبر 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 يكبر. الهرمون جروث غادي يبقى يعطي لهذاك الميوسكل باش يكبر. راه لو كور ديالك راه تيتجاوب معاك كيفاش كتفكر. بالنسبه لي مولي سوا هادشت تيبغيو تقل وخدم بالعقل بشويه وما تبقاش تكثر في الزواق في لي مولي. هاد المشكل راه عندك 2 ولا 3 بوزيسيون باينين، هو اللي وعندك كاين هو ماشين باينين سيتد واقف، وهذيك الاخرى اللي كتكون تقدر تبدل مع لا بريس مره. 2 سيونس بحال بدل لا فريكونس، بدل لانتونسيتي، بدل لي موفمون. فوالا. اي خصك تصبر. راه لو شونجمون في ان موسكل ضعيف راه ما عمرك غتشوفو على 2 موا 3 موا، راه خصك تصبر شويه. بارفوا سا بو بروندر 3 ans 4 ans، ولكن غتشوف الريزولتا. كاين ريزولتا. رياليست يعني ما تتخيلش انك غادي تطلع به المستر اولمبيا. راه ديكستر جاكسون راه 50 عام حتى يطلع تيشارك باقي عنده مشكل في الموليات كبار، ولكن ماشي محفرين، ماشي راه سي نورمال. فوالا. جينيتيك. تيقول لك واحد المثل بالونجلي يو ماست تشوز ذا رايت بارنتس. خصك تختار والديك. مالوريزمون واحد ما كيختار والديه. دونك الا ما كانش عندك لا ميور جينيتيك في واحد الميوسكل خدم عليها، ما عندك ما دير. غتخدم عليها وحاول توصل في عقلك لو ماكسيموم نقدر نوصل عليه وصافي، وما يبقاش فيك الحال حيت درتي لي عليك. درتي اللي عليك فوالا يعني. ولكن الواحد ما ياسبيريش يعني. شحال من واحد دابا كيدخل الانستغرام كيشوف بزاف ديال لي فيتنس موديل، كيشوف مثلا كاين دي بيرسون اللي واحد الشكل ديال لي زابدو ديالهم ماشي هو بحال هذيك لا بيرسون في انستغرام اللي عندها دي مليون ديال تبغي الفولورز. تولي بحالو. ما يمكنش. ميمكنش. كاين واحد الويست ديالو قد هكا وانت الويست ديالك قد هكا، راه واخا تبقى فيك هي الجلده على العظم تيقولوها، غتبقى ديما هو يبان رقيق عليك من جهه الويست. يعني حسب كتجيني مورفولوجي. خصك تاكسبتي ان واحد الميوسكل راه ماشي تا ليه، وعاد خصك تخدم عليه. جو اكزاكتومون. بونس جو هادشي بونس كو تنقول واحد يكون رياليست. وي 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 جو بونس كو عقلت عليك في ايامات الاولين. الا بقيتي عاقل في 2011 2012 الا بقيت عاقل كنتي في واحد البادي ويت اللي بادي ويت، ولكن واحد النسبه ديال الفات ديالك كانت طالعه في لو كور. جو دي غير واحد في il dépasse les 22% les 23% بحال هكاك. غادي تكون في 17 18 بحال هكا. كنت تقريبا 90 كيلو بالنسبه للمترو مترو 73 مترو 74. اوكي يعني دونك ماس علاش بالنسبه للطوله ديالي، جو بارل بالنسبه للطوله ديالي. علاش تو ديسيدي انك تنزل داك البادي فات وانك تبقى لين اكثر من انك تبقى يعني. حيت انا كنعقل عليك يعني كتدخل وي لاصال وي تبارك الله توفيق داك الحزام بحال هكا ديال باقي نيجيريا. باقي. بيان سور بيان سور بيان سور. مي زعما كنقول حيت كاين دي بيرسون اللي عز عليهم داك اللوك ديال جاكت كيكون طافي وجهه عامر يعني ما كيكونش يعني الا حيدتي التيشيرت كتبان بيان سور عندك الكرش ما فيهاش. مي بون دابا جو علاش اختاريتي السويتش وعلاش اون بيرسون حتى هي تختار دير هذا السويتش؟ فوالا. اولا هذاك اللوك اون بو لاكسبتي في العامين 3 سنين الاولى كتبني لا ماس مسكولار ديالك سورتو انت ناضي ضروري شويه د الفات. مي هذاك اللوك الا بقيتي غادي فيه المشاكل. اولا تتحس براسك ثقيل. ثانيا هيفي بريذينغ، التنفس ديالك تيصعب. علاش؟ حيت انت هاز واحد الوزن اكثر من لو كور ديالك كيفاش مصاوب. داكوغ. يعني كتستهلك الانرجي غير باش تحرك، كتستهلك الانرجي بزاف. يعني دغيا انا اوغوزمون كنت سبورتيف جاجيغي جو بوفي كوميم ندير لي زاكروباسي ديالي داكشي بهذاك الويت، ولكن سيتي با براتيك. دوزيامون في الحوايج ولا عندك واحد المشكل. مثلا كان عندي مشكل في السروال، الكواد ديالي واحد لقيتها كبروا بزاف، كنت 90 كيلو 92 ناتوريل. كل شهرين ثلاثه خصني نبدل السراول كيتقطعوا ليا بداك الاحتكاك.
وكيطيبوا لك جنابك وانت ماشي اي اف بي بي برو. كون كنتي اي اف بي بي برو وكتخلص كتضرب البنين صحاح من صبار اخويا على داكشي، وانت يا انسان عادي او لا انسان اتليت ناتوريل عندك حياتك تو ني با بروفيسيونيل في السبور، اخويا علاش معذب راسك ياك؟ ثانيا في لو لوك، في الحوايج، هذوك ملي كتكون هاز شويه ديال البادي فات، ملي كتلبس مزير تقدر تبان عايب. الكرش راه جناب. كتبان من الفوق، اللي شاف كيقول هذا راه مضوبي، ولكن اون فوا تعرى فين هي الفورما. والجماليه ديال الفورما هي الكرش، هي الصمته. الجماليه ديال الفورما الشوفه هي وي الصمته. وي وي جو كونفيرم سا. الكرش داخله، راه ما تحتاجش تكون عندك دي زابدو مشرقين، يكون عندك لي والكرش. انا في ديك الوقيته فكرت قلت هاد لو لوك وي وصلت فيه، بنيت اون ماس ميسكولار. نرجع نهبط باش نولي خفيف، نولي بلو رابيد وبلو براتيك بالنسبه لي الحياه ديالي ديال شاك جور. وفي اللبس تبان زوين، وإلا تعريتي مشيتي مع صحابك تعريتي على في لابلاص تبان مزيان. وي وي يجيب لك واحد فيه 65 كيلو وغير مقاد شويه من الكتيفات من الصدير، شويه عنده لي زابدولالين زوينه في الشوفه، غادي يبان لك احسن من واحد فيه 100 كيلو كرشو خرجه دايره بحالك. واخا نورمال. يكون عندك كتفو قد هكا والبيسيبس قد هكا، في الشوفه الاي ديالك غادي يمشي العين، غادي تهرب اللوناني. وي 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 وي. هذه لا فيزيون ديالي. دونك انا في ديك الوقيته جي ديسيدي قلت وصلت واحد لا ماس ميسكولار بنيتها طبيعيه، قرر دابا نهبط ونحافظ على داك اللحم اللي عندي ونبقى في واحد لو لوك براتيك مزيان اي سورتو صحي. حيت الفات بزاف راه تيخلق لك مشكل ديال الديابيت افيك لو طون والكوليسترول. وراك كتعرف حداده في لي صال فايتين 40 فيهم السكر عندهم هذا المشكل وكتلقاهم عندهم. نورمال نورمال وي وي. جو تروف كو سي اون بون شوز، يعني كنشوف كو حاجه مزيانه. كتبان لي انايا ان انا عندي واحد شنو نقول لك، واحد لابروش كنسميوها شنو هي بالعربيه انورثودوكس، يعني مخالفه لداك الشيء اللي كاين المعتقد حاليا. العام على او التعقيد العام التقليد ديال او التقليد. خصك تماصي تفيني، تماصي تفيني، تماصي تفيني. انا جو سوي كونتر، ما كنقولش انا هادشي اللي كيديروا الناس انه غلط، مي كتجيني كو دونك انت ناتوريل، هذه كنأكد عليها في الاول. وثاني حاجه ممكن انك توبتيميزي توصل 90% لداكشي اللي كنت توصل له، كنت تتماصي وتتفيني وكتعذب. لاحظتي على واحد البادي فات اونتر واحد 10 15 17% العام كامل وانت كتبني. بغيتي واحد النهار دير فوتوشوت انت راسك عجبك الحال، ممكن تخدم على واحد 6 ويك مثلا دايت ولا 5 ويك، الدايت والكارديو تنزل واحد ودغيا. النهار دغيا طلع بيناتهم. يعني انا ديك لو سيكل ديال الدراري وفتره التضخيم فتره التنشيف ما كتدخلش ليا لراسي. ميم لي زاتليت اللي كنتي كتشوف دابا حاليا لي زاتليت الكبار، مثلا كندوي على مثلا على البطل ديال مستر اولمبيا حالي مثلا براندر كوري، كندوي على فيل هيت، كندوي على بيغرامي، خصوصا بيغرامي. كتشوفهم كاملين كو في الاوف سيزون ديالهم، يعني ملي كيكونوش طالعين راه ما كيديباسيوش 20%، يعني كيحيد كتلقى الفينز ريلاتيفمون. كتلقى الفينز شحال هذيك كنتي مثلا كتلقى لي بريست، كيفن ليفروني، روني كولمان، كتلقاهم غلاط جاي هادشي ما بقاش خدام، هادشي كيضر لا سونتي. وفريمون لا ماسيتي وفينيتي ولا لا حافظتي على واحد البادي فات معين وفينيتي غير شويه، اولا ساهله انك تفيني، ما تبقاش ترون راسك في الدايت، حيت ملي كتكون طالع في البادي فات بالنسبه ليا معدتك كبيره، ما وي فيهاش وي كتاكل بزاف، يعني وي غتلقى مشكله في الريجيم، مشكله اكزاكت. وقت كبير باش طيح. تروازيامون كتجيني ديك 5% ولا 3% اللي تزيدك لا ماس فينيسيون ماس فينيسيون ممكن تساكريفيا بانك تحافظ على واحد مثلا واحد البادي فات ديال 15%. كتجيني هي الهيلثي لو كور كي فونكسيوني مزيان، حتى كتلبس تيشيرت ما كيبانوش الجناب، الكرش ما كيبانوش السكس باكس، ما كيبانوا لي في وكيبان الويس هو هذاك، وكتبقى تفونكسيوني مزيان. انا كتجيني احسن من ديك اللعيبه ديال اجي مثلا انت فيك واحد البادي ويت اجي نفوت 20% 20 كيلو عليه ونقص عاوتاني ب 20 كيلو ونزيد ب 20 كيلو. كتجيني سي اون ابروش اللي كتضيع الجهد اكثر من انها كتنفع. جو في روبوندير على هذا لو مين سوجي. بالنسبه لواحد ناتي وعنده 4 سنين الفوق ديال الحديد، يعني 4 سنين 5 6 10 15 20، الرينج هو ما بين 10% بادي فات 16.
16 17 سا 15 ديبون لو كور. على حساب، حيت كل واحد ولا ديستريبيسيون دو غريس على حساب لا فيزيونومي ديالو وعلى حساب لي جين ديالو حتى وعلى على حساب لا صحته، تستوستيرون ديالو. حتى على صحته. كاين اللي 10% ما تجيش معاه بحالي انا. كاين اللي في 10% تيخوى ما تيبقى فيه والو، وسيرتو الناس الطوال. الناس الطوال خصو يكون فايت 10% باش يبان عامر. حتى في صحته لداخل كيحس براسو ديما فابل. اكزاكتومون. لا ناتي انا تنقول ليكستريم هي 10% 9% وما تقدرش تبقى فيها ديما. صحيت. كتدبل كتخوى. يو ميلت بلونجلي يعني كتذوب. وبيان سور ما يكذبش الواحد على راسو يقول لك انا ناتشورال غادي نشف، غادي نشريدد. انا ما تنامنش بها، حيت اون فوا غتولي شريدد غتولي بحال العبد البوكس فيك 50 كيلو، راك هذوك هما شريدد، ولكن راه بحال هكا طير. وي الوغ ضروري واحد شويه د الفات بالنسبه للناتي، وراه حتى وي وي. البرو يكون عندهم واحد شويه د الفات. وكيف ما قلتي ما بقاوش تيمشيو داك البولك الديرتي بولك القديم، ما بقاوش تيمشيو ليه. ولات لا طوندونس جينيرال في هاد 5 سنين الاخرانيه سورتو ولا كلين بولك شويه، يعني تيبقى محافظ على واحد سيغتان شيب وي غير شويه د اللحم باش يقدر يتحكم فيه. كتحافظ على واحد اللين بادي كيف ما قلنا، اللين بادي كتبقى عليه العام كامل. باش تقريبا واحد السؤال اللي نقدروا نساليو به البودكاست اليوم هو تعطيني كل مسكل في لو كور شنو هو افضل اكزرسيس ممكن دير؟ نقول واحد بالنسبه لكذا، واحد بالنسبه للتشيست، واحد بالنسبه للباك، واحد بالنسبه للشولدرز، واحد بالنسبه للليجز، واحد فريمون. اذا كنت غادي نختار واحد عاوتاني راه سا ديبون ديال الفيزيونومي د بنادم. الناس اللي عنده يديه طوال ماشي بحال واحد عنده يديه قصار يقدر يريبوندي في البنش بريس اكثر من الدامبل. مي نبداو بالتشيست. كندوي عليك انت. انا بالنسبه لي التشيست احسن موفمون عندي هو الدامبل بريس. بالنسبه لي الدامبل انكلاين ولا فلات؟ ما عنديش زعما ما عنديش واحد بريفيرونس جينيرال، مي نقولوا انكلاين. اوكي. تشيست دامبل بريس. الكتاف انا بالنسبه لي 50 50 شولدر بريس ولا الفلايز. هادو رجلين سكوات. اوكي. الباك روينغ بلا بار. تريسبس جو ديغي لا كورد تاع حماق عليها كيبل. كيبل يا سلام. البيسبس دامبلز. بيسبس دامبلز انتونسيتي واعره. نوترال ولا ستاندر؟ نوترال جريب ولا ستاندر جريب؟ هكا ستاندر. اوكي. بالنسبه لي اوكي. المولي لا ماشين بالوقف كندفع به ماشي سيتد، حيت تنقدر نشارجي بزاف. شنو بقى لنا؟ صافي شفنا كلشي. اوكي. وي شفنا كلشي. طوب نعاود دامبل بريس، روينغ بلا بار بالنسبه للظهر، سكوات بالنسبه للرجلين، شولدر بريس لي زالتير نقدروا نقولوا حتى الالفاسيون لاتيرال مزيانه، مولي واقف. شنو بقى لنا؟ بيسبس تريسبس اللي قلنا لا كورد و دامبلز. بيسبس لا كورد البيسبس دامبلز هادو هما بالنسبه لي ذا بيست. سي تري بيان والله الا صافي. انا بالنسبه ليا دونك بالنسبه للتشيست عندي جو بريفير البنش بريس. محبوبات الجماهير البنش بريس. بالنسبه للباك جو بريفير الوان ارم رو ديال لا ماشين. جو بريفير ديال لا ماشين كتكون انا وياك الا عقلتي في وي ضربناه لا ماشين. لا زوينه. بالنسبه للبايسبس لا ميم شوز. لي زالتير هكا كنحسبهم واحد الباب خيالي. بالنسبه للتريسبس كيجيني واخا هاد الموفمون يعني جليفيت مي هو احسن موفمون بالنسبه ليا هي سوبر سيت ما بين سكول كراشر و فهمتيني كلوز جريب بانش. تنديرها بلا كورت راه نفس لا فيزيون. تنديرها بلا كورت كنضرب سوبر سيت الفوق وتنهبط عاوتاني كلوز هكا. كمل. بالنسبه للشولدرز فلايز يا سلام. فلايز نسى البوا فلايز خدمتهم مزيان 12 ريبيتيسيون ما تقدرش تزيد ديك. بالنسبه للليغز جو بريفير البريس. بريس كومبليت البريس كتنزل كامل وكتطلع. ماشي جو بونس جو بريفير ماشي البريس اللي تكون نازله غلط في السميه في الهاك سكوات. جو بريفير الهاك سكوات بريس. هاك سكوات يا سلام جادور ثاني. هاك سكوات بريس اللي كتكون بلا ماشين ماشي لي بوا.
كنحس بها فريمون كتعطيك لو كور ديال. وبالنسبه لي مولي جو بريفير لا بريس كندير بها برجلي بحال هكا كوبس. نديرها حتى انا وي كون جو جيم باغ زوينه. كتجيني مخيره، كتجيني فريمون مخيره. هادو لي زيكزارسيس لا جيتي عطيتيني نبقى نخدم اكزرسيس واحد في كل موسكل حياتك هما لا جينا عطينا بيان سور هما بوحدهم ما كافيينش مي Bien sûr. كيبقاو دباس. If we had only to choose one هما هادو. هما هادو. كوتش شوفيق ميرسي انورميمون. والله ما الا سخيناش والله ما سخينا. خصنا نديرو بارت 2 بارت 3 بارت 4. الا بغاو الناس نديرو بارت 2 انا افيك بليزير. وكاين بزاف نهضروا في الفيتنس وفي السبور في دوطخ سوجي. 10 سوايع ما كافياش، 10 سوايع ما كافياش كاين والله الا صافي بليزير. بيان سور بيان سور بيان سور بارطاج لو سافوار اللي تعلمنا وحتى حنا راه غنتعلموا من ناس اخرين ويا غدا. بيان سور صافي بليزير كوش شوفيق. نشوفك اون اوتر فوا و ميرسي بوكو بور اكسبتي لانفيتاسيون. هاك سي ان بليزير. تهلا ليا في راسك حولنا عرقنا ولكن البوز ديالي ديال التصاور. يلا تهلا ليا في راسك. يلا ميرسي بوكو باي باي.